حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. حال البلد ضاغط خلك تحوم وتلف، حكم الغدر دايما راميك في موقف. صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف، صدقنا قولك يا أخي الزاكي ما تحلف. هذه الحلقة برعاية الطيب مندقرسي للأرقام المميزة، عصير روزالينا، عصير فواكه مشكلة. لا ورهنو اللي الحلف اللي يسبق ده هو كذب وإشاعات يزهيك ذاته. حسيت خبرتك دي هنا ظهور حشرة كبيرة تسبب التهاب حاد في الحلق وعطولة في الاذنين. دي حشرة ولا شيشة؟ والله كذابين كذب الناس دي عليه الحلف. هاي اسمع كلامي، معناه كذا. تعرف اللي لقاني منه؟ لا منه المعلم ده كان بيشغلنا شحدة زمان في الشوارع. المعلم الطاقية هاي وده ما مات؟ لا انا ما مات، قاعد انا ذاتي لقيته. انا أقول كلامك ده صح ولا اشاعات بتاعت الفيسبوك ساكت؟ صح؟ هاي ولا ده فين؟ بعد موسى ينتهي من كتابة المنشورات تعالوا فطور هناك. تمام. خلصتي؟ جربت. انشر على اوسع نطاق. أنشر في 40 حساب وهمي. ما كفايه. ما مشكلة، أصحابي برضو حينشروا معي. يا طريقة. يمكن جاي زيارة ريمو. جاي زيارة بتاع شنو؟ سألت ست الشاي برا دي، قالت لي زول اشترى البيت ده عادي. المعلم؟ هاي جاب القروش دي من وين؟ الزول لا بتعرفه دي انت ما عارف، كنا هبل زول التباشي. كلامك صح والله، لكن اقول لك حاجة يا رينجو. احكاك عليه، لكن قبل ما نمشي اشيل معاي مسدسي. ايه عندك مسدس؟ لا لا والله. يا ما تقوم ما تخلي ما لا. كلامك صح. انا خفت. دي الفات وين يا رب؟ أنا مضطهد في البيت ده، قاعد معهم ما بكلموني. أنا مشوا للفطور والله ما أخليهم بالليلة. انتهيت يا نوسة؟ أيوة انتهيت. خلاص امشي افطر لانه ده اطلع live. طيب تمام. طبعا يا اخواننا البلد دي انتهت نهاية مرة، ما في طريقه لاي زول يرجع. البلد دي عبارة عن دمار، انتهت خالص. حمى ضنك، ملاريا، ما في كهرباء، ما في مويه. يا اخواننا نصيحة لكم ما ترجعوا خالص يا اخوانا، ما في تعافي، الكلام ده كذب ساي. هاي البلد دي اصلا انتهت نهاية مرة، يا هو نفس البرنامج، حمى الضنك والملاريا والكهرباء ما في والمويه ما في وقش وخريف، والبلد دي جات جات شديدة يا اخوانا. انا بقول الكلام ده مسؤولين له مسؤولية تامة زي ما قلت لكم. البلد دي بتتفصل والله العظيم جد. والله يا اخوانا ما ايوه شيء الكلام ده يا اخوانا. مسؤولين الله يا هو المعلم ذاته بشعبه ولامه. والله العظيم جد. وبنطلين منه زعلان هذول. نحري على نحري. فات وين الناس دي؟ يكونوا ماشي ياكلوا سمك؟ والله ما اخليهم. اصلا البلد دي اتعفت. ايوه الكلام ده انا مسؤول جدا. شير الكلام ده، شيروه. هاي ايوه ايوه مسؤول منه انا. وان شاء الله في live اخر يا رفاق، مع السلامة. انت بعد امشي وتعالي بكره يا كواكب. كواكب. ايوه نعم يا معلم. حولت لها قروشه؟ لا ما حولت لها. اسمعي، عندك رقم حساب؟ تعالي معي. فتشت كل المطاعم، يكونوا مش وين الناس دي؟ أحسن حاجة أنا أعملها أمشي البيت بس. اسمعني يا معلم، احنا بعد ده هاي المفروض نشوف لنا بيت نرحل فيه. ليه؟ البيت ده كويس. احنا غرفة إعلامية بال location ممكن يصلونا نتقبض. دي حسابات وهمية ساعة، ما تخافي عليك الله تكرر هنا. انا غايته كلمته وهم قالوا لنا الكلام ده. ايوه صح. غلط طبعا. هو هي ما تعرفونا مالك؟ معاكم في البيت فردي مباحث وتتصرفوا برقم يا غجر. فردي مباحث ما مرفوض. مرفوض لكن عنده خبرات. خلاص ورينا نعمل شنو هسي. هسي لو كانت قبضت ولا زول طلع مسلح. الحمد لله لا اتقبضنا لا زول طلع مسلح. وطيب وكنت وصلت هناك ما كان تصوير ال live. انا زول لما طرطش زي ما قلنا لك صورنا ال live وصورنا معاه البنية الصغيرة. طيب كده ما القضية انتهت. اسمعوا كلامي، بكره نمشي ننقص للبيت دي لحد ما تمر. كلامك صح، ونقبضها ونجيبها هنا ونزرزرها. عظيم، كملوا انا متحمس. ما قلت لك الزول ده زول جاهزة؟ ايوه والله. أنا طالبة بتاعت IT وما تابعة عليهم. بس عارفاهم تابعين لهم صح؟ لا ما عارفة، هم بدوني ورق وأنا بصمم لهم وبدوني قروش. بس يعني احنا صورناك بالموبايل ده وممكن نفتح فوقك بلاغ. أنا ذاتي عايزة أفتح فيهم بلاغ لأنهم خدعوني. ها؟ طيب تمام، بكره الصباح بنجيك ونمشي معك يا اسم. طوالي بمشي معاكم. وانت بيتكم وين؟ بيتنا شرق الجامع جنب الأمية. بس خلاص بكره بنجيك الساعة 8 صباحا. اتفقنا. حرروها. حسنا يا سيدي. انت دبروس؟ الأمية جنب الجامع دي عرفتها؟ لا. طيب كم انا؟ انا لمست فيها الصدق والأمانة. ونعم الاحساس اهو. يا كواكب، حاولوا تخارجوا من البيت ده سريع لأنكم اتكشفتوا، بس ما تخافوا، أنا سرقت منهم التلفون. البنية دي غشتنا، لفقت الموبايل اللي عندي وخلت ما عندنا اي دليل. بسيطة، نمشي نفتش الجوامع جنبه الأمية. اللوميه اللي فرطوق عليك في راسك ده، انت البلد دي انت قال فوق جامع واحد فيها 200 جامع، كمان بتفاصح التمست فيها الصدق والامانة. طيب الحل شنو؟ والحل انا واحد، نبلغ فوق. نبلغ؟ هاي. وكان يتخارجوا ما حيكون بلاغ كاذب، والله حنتجرجر جرجر يا غجر بسببكم انتوا. طيب هنعمل شنو؟ طبعا لاني انا دقيق زيادة عن اللزوم. ايوه. في الحالة دي نداهم بس. وانا معك اخوي، يمكن نلقى البنية دي نشيل منها الموبايل حقنا، لان انا ذاتي دقيق عن اللزوم. السلام عليكم. عليكم السلام. أبي هي قول لي المعلم ده في ضيوف راجينك برا مسرعي. المعلم منو؟ معلم الطويلة الطبيعية ده ناديه. لا لا ما بنعرفه، نحن أجرنا البيت ده الليلة، لو ما مصدقنا نادي لك أبوي تسأله. لا لا ما نادي. أنا تتخارجوا. خارجوا؟ أمانة معرض راجل. ازيك يا مسكين، زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. ازيك يا مسكين، زيك كتار ضايعين يوم الفرج راجين، والدنيا يوم تنصف. ازاك يا خماله، ازاك في موقف.